مربى الخوخ الطبيعية من غير مواد حافظة ولا ألوان صناعية، كمان آمنة للأطفال وللكبار، زائد إننا هنتحكم في نسبة السكر اللي بتحبوها. كمان هقول لكم إيه السبب اللي خلى فيها شوية قطع كده ما استوتش، فصلوا على النبي كده واعملوا لنا لايك علشان انتم مقصرين في حق اللايك شوية، واشتركوا طبعا في القناة، ويلا بينا أقول لكم الطريقة. وبما ان موسم الخوخ رجع من تاني، انزلوا هاتوا الكمية اللي تحتاجوها طبعا علشان نعمل منها احلى شوية مربى ينفعوا لسندوتشات الاطفال في المدارس. فتعالوا كده نبدأ بالمكونات، وكل اللي هنحتاجه خوخ وبرطمان ازاز وسكر وليمون وبس كده. واول حاجة معانا مرحلة الفرز، وحاولوا تنقوا الخوخ المستوي لان ده افضل للمربى. وبعد ما خلصنا مرحلة الفرز واتأكدنا ان كله تمام، ندخل على اهم مرحلة معانا وهي مرحلة الغسيل. ولو انتم متابعينا ليكم فترة هتعرفوا ان دي اهم خطوة. انت ما تعرفش الخوخ ده مرشوش عليه ايه ولا عدى على كام واحد قبلك. وبنفكركم ان في السلسلة دي ان شاء الله هنعمل كل انواع المربى. عملنا مربى الجوافة، هسيب لكم اللينك في الوصف، والنهاردة ان شاء الله هنعمل مربى الخوخ، ولسه مكملين معاكم في السلسلة. ولو في فاكهة معينة عايزين نعملها مربى اكتبوا لنا في الكومنتات. نرجع لموضوعنا، وهنا نكون خلصنا مرحلة الغسيل. تعالى بقى ندخل على المرحلة اللي بعد كده وهي مرحلة التجهيز. سكينتك الجميلة وحزة خفيفة كده في جسم السمرة، وهنكرر ده في الكمية كلها. طبعا بنعمل الحزة دي كده علشان تبقى سهلة معانا في التقشير. ندخل بقى على المرحلة اللي بعد كده على نار متوسطة، حلتك الجميلة وتسيب المية لحد ما تغلي وننزل فيها بالخوخ. وطبعا بنسيب الخوخ يغلي حوالي 3 دقايق، وده بيخلي الخوخ يطلع ناعم زي المصنع بالظبط. وبعد ما نخلص تقشير هنبتدي ان احنا نطلع البذرة من السمرة زي الفيديو كده بالظبط. وعلى ما نخلص المرحلة دي تعالى اقول لكم شوية فوائد كده لمربى الخوخ. اول حاجة، مربى الخوخ غنية بمضادات الاكسدة. الخوخ فيه مواد طبيعية زي البيتا كاروتين، ودي بتساعد الجسم في مقاومة الالتهابات وتقوية المناعة. مربى الخوخ بتساعد على الهضم لان فيها الياف غذائيه بتساعد في تحسين الهضم وتقلل مشاكل الامساك، وخصوصا للاطفال. مصدر سريع للطاقه بسبب السكر الطبيعي اللي فيها. تنفع في وجبه الفطار والسناكس لانها بتدي طاقه بشكل سريع. خاليه من المواد الحافظه الصناعيه، وركز معايا، مواد حافظه صناعيه، وده بيخليها امنه اكتر من المنتجات الجاهزه، وخصوصا طبعا للاطفال لو هنستخدمها في سندوتشات المدارس. نرجع لموضوعنا، خلصنا المرحله دي تعالى بقى ندخل على المرحله اللي بعد كده وهي اضافه باقي المكونات. اول حاجه نعصر الليمون، واللي يعرف ليه احنا بنضيف الليمون يكتب لنا في الكومنتات. لو بتحب المربى مسكره زود سكر عادي، ما بتحبش السكر قلله، لكن طبعا النسبه المعتدله لكل كيلو خام نص كيلو سكر. وطبعا لازم نقلبهم كويس، ويفضل نضربهم في الخلاط او الهاند بلندر لو الخوخ مش مستوي. طبعا احنا هنا نسينا نضربهم في الخلاط ففي جزء منهم ما استواش. نيجي بقى لمرحله التسويه او التركيز على نار متوسطه، ونحط الخليط في حله من غير غطا، لاننا هنا بنبخر الميه او بنقلل كميتها، ولان سبب فساد اي منتج غذائي رطوبه وهواء. طب احنا ليه بنضيف الليمون؟ لان فيه حمض الستريك، وده بيشتغل كماده حافظه طبيعيه وكماده مجمعه. والسكر كمان هنا ماده حافظه طبيعيه ومحليه كمان. طبعا ما تنساش تصلوا على النبي، دي اهم حاجه في الفيديو. ولو لسه ما عملتش لايك اعمل لنا لايك، مش هتخسر حاجه يعني. ولو عندك اي استفسار بخصوص الاغذيه اكتب لنا في الكومنتات وهنرد عليك على طول. نرجع لموضوعنا، مرحله التقليب هنا مهمه جدا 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 علشان ما تلزقش او تتحرق معاك. طيب هتاخد وقت قد ايه على النار؟ على حسب الكميه اللي احنا بنستخدمها. يعني هنا استخدمنا كيلو خوخ خدت معانا حوالي ساعه. وطبعا هنا المربى كلها ما استوتش بنفس الدرجه لان كان فيه خوخ غير تم النضج. فوانتوا بتعملوا المربى يا اما تنقوا الخوخ المستوي يا اما تضربوها على الخلاط قبل مرحله التسويه. والمربى طبعا لازم تتعبى وهي سخنه، ويفضل تكون في برطمانات ازاز وتكون معقمه، وتتعبى بمعلقه خشب. ولو وصلتوا لحد هنا صلوا على النبي واشتركوا في القناه. انا المهندس كريم رجب، بحبكم جدا، سلام.